أعوام تمضي والدنيا أصفار، فلنقرأ فيها عن قصة أوسكار. فارسة الفرسان أفق عيناها، فاتنة الشجعان كل يهواها. في صمتها أحلى الكلام، في صوتها لحن الكلام. أقوالها حد الحسام، بالحق لا تخشى المأساة. بطل بطل خصمها يتوارى، بطل بطل سيفها بطاها. بطل بطل خصمها يتوارى، بطل بطل سيفها بطال. لا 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 لا.